في إطار التهكم على ما يبدو، قام أحدهم بعمل أغنية تتحدث عن دعوة الحكيم للمواطنين أن يتحدثوا من سقف عال. احجوا معلق في المقطع القادم. باسم الدين باقون الحرامية، باسم الدين، باسم الدين باقون الحرامية، باسم الدين باقون الحرامية. قانون الحرام يقول ما بايق، ويتحدى كذب وعلى كذب لايق، اكتب له تعليق بصفحته ولايق، اكتب له تعليق بصفحته ولايق. باسم الدين باقون الحرامية، باسم الدين، باسم الدين باقون الحرامية، باسم الدين باقون الحرامية، باسم الدين باقون الحرامية، باسم الدين باقون الحرامية. واكبر عار، واكبر عار يا عمار، يا عمار. قسمت المجالس عن النفط والغاز، ومن كثر الخمط صعدت حتى الغاز. منين البوك يا عمار جبته وجاز، منين البوك يا عمار جبته وجاز. باسم الدين باقون الحرامية، باسم الدين، باسم الدين باقون الحرامية.